صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ صبحت اليوم على النشير والبالكو. ايوا نوريكم الخضر اللي حدايا، داكشي زوين. انا راه كنطلع على السويقه، كلشي موجود تبارك الله. هانتوما السردين، الفرخ، الحوت بجميع الانواع ديالو، ها هو تحت مني. الحمد لله والشكر لله، زعما كازا الخير موجود الحمد لله، كلشي موجود. هانتوما تشوفوا الربيع، النعناع جديد. الخضرة هانتوما، الخضرة راه تحت السطح هابط حتى لتحت، ما عنديش كي تنصور لكم مع البالكون. كاين الكرياج، كلشي موجود الحمد لله والشكر لله. بعدا مني حدايا السوق، يعني احسن بلاصة، احسن سكنه مني يكون حداك السوق، كلشي موجود، تهبطي تاخدي داكشي اللي بغيتي وطلعي. هذا من الشكر ديال الله الحمد لله. هما اللي ندي سر الفوق، ها كاين المصبانه، كاين العطار، ها هو وعنده كلشي تا هو داك العطار. مطيشه راهي حمراء على مزويناتها، ها هي الصغيرة اللي بغيتي الصغيرة، بغيتي الكبيرة، الطاطا البيضاء. الحمد لله. السردين، ها هو السردين على السيد كيجيبو جديد من المرسى تا هو زوين، وداك اللي en face معاه كيجيب الحوت الكبير بحال الفارخ وداك ال sole وكلشي كيجيبو هذاك، الا ما تحتاجي تمشي حتى للمرسى. وهذاك العطار كيبيع الطواجن، الربيع راه هو النعناع اللي en face اللي حدا. ها نتوما 2% مطيشه، 2%، يعني المسكين والدرويش كلشي الحمد لله يعيش. بحال الواحد لما عنده كاع ما يدير، ياخذ غا كيلو ديال السردين يدير به طويجين ديال الكواري ولا تقليه ولا ديريه في الفران. كيلو د السردين 160 ريال، كيلو الفرخ 400، بغيتي كيلو بغيتي نص كيلو ب10 دراهم يدير لك طاجين. الحمد لله والشكر لله، يعني كلشي موجود الحمد لله. الربيع جديد، راه هو النعناع ملقم بجميع الانواع ديالو. ايوا بغيت نشارك معكم الصباح ديالنا كي كيدوز مع السويقه، كتفيقه كتسمعي الخضاره والسوق. الحمد لله كلشي موجود. هانتوما الجهة الاخرى حتى هي تما عاوتاني كاين موالين ال dessert، المخبازه، مخبازه موالين ال dessert، كلشي موجود الحمد لله. السلام حبابي حباباتي خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ لاباس. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنوجد لكم واحد المليويات صغيورين زوينين، عرفتي راه ما يبقاوش يخطاوكم في الدار. ديروهم الكسكروط العشاء ولا اي وقيته بغيتو ديروهم، راه زوينين غيعجبوا حتى وليداتكم الصغار. راه معمرين بالكفته وبالبطاطا والبصله، ما نقولش لكم راه يا سلام عزازين على ولادي. هو كي تشوفوني ها نتوما راه ضروري كنركب ونشقى، ما عندي ما ندير، حياني ضروري تشوفوا شي وحده زعما عندها الوليدات تقولوا سعداتها ديما لابسه ديما مقاده ما كتضربش التماره، راه ضروري خاصكم ديروا الطاقة الايجابية غير ريوسكم وصافي. راه نعجن بيه ونطيب بيه وكلشي، ما عندي ما ندير. المهم دابا يا غنقدم لكم الطريقة ديالهم. هنا درت جوج جبانيات ديال الفورص، ودرت هنا جبانيه ديال القمح، غنزيد عليهم مليحة شوية الملح على حسب الذوق. هانتوما شوية الملحة، ونزيدو عليهم شوية الخميره. ونعجنوهم عجينه عادية. بسم الله بسم الله، بحال غديروا مسيمنات. ايوا واش غنديروا؟ ضروري الواحد يا ربي تحيد علينا هاد الوباء، راه ولينا عرفتي معصبين ومراض وحالتنا حاله. الحمد لله وصافي. يا ربي تحيدوا علينا، يا ربي نرجعوا لعادتنا الطبيعيه. بعدا بنادم ما يخرج شويه، يفوج شوية ولا الدار. عرفتي راه بنادم راه قنط. هادي عادتي مع علاء الدين، انا نشقى بيه هو يشطح، عاجبو الحال. انا اش غنقول لكم، راه ضروري الدراري الصغار اللي عندو الدراري الصغار ضروري خصك تركبي وتشقاي، ما غتقدريش ديري شي حاجة اللي ما ركبتيش. غتخليه هكا يدور بوحدو، يصدق ياكل شي حاجه. مع دابا الخانز ولا كيحبو، تولي تخافي ياكل شي حاجة في الارض، واخا تعيي تسيقي راه ضروري كينبش، يمشي للكتوبه، يمشي للقواعد. انا ما جيت، اجي اجي ولا اجي ولا اجي. صافي صافي صافي، سالينا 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 سالينا. انا غطيح ليا الخانز. تيتي تيتي تيتي. بعد ما عجنتها مزيان، ها نتوما كتشوفوا درت لها بلاستيكه وغنخليها على ما نصايب الحشوه. درت هنا جوج بصلات خضاريات ودرت شوية الربيع. عرفتي هاد الاله والله حتى زوينه، خديتها من مرجان، عرفتي صدقات ليا، كتقرد كلشي، فلفله، ربيع، بصله، مطيشه، اي حاجة بغيتيها رقيقه ديريها في هاد الماكينة وتفكريني. عرفتي كنت خديتها ب 2400 ولكن راه زوينة، كدير كلشي كديرها، عرفتي كتهني من تقراض وحق الله. ها نتوما تبارك الله دغيا قرداتو، الحمد لله ولاو مسهلين علينا كلشي دابا ملي ولاو هاد الالات. ها نتوما غناخذوا مقلة نديرو فيها ديك البصيله والربيع اللي وجدنا. غندير شوية الزيت، غندير شوية الزيت الرومية، بسم الله. ندير شوية الملحة على حسب الذوق. عرفتي هاد المسيمنات راه كيجيو زوينين بالنسبة للدراري الصغار والكبار وكلشي. الكاسكروط، شوية البصل، شوية السكينجبير، شوية الخرقوم بلدي، شوية الكمون. عندكم التحميره ديروها، انا تقادات هي ما غنديرهاش، خليو هادشي يتشحر تيتشحر مزيان ان شاء الله. بعد ما ترخفات العجينة هانتوما كتشوفوا غطيناها وخليناها ترخف، وديك الكفتة درت الكفتة والبصله اللي وريتكم والربيع والعطريه، وزدت عليها بطاطا مسلوقة. ها هي بطاطا مسلوقة، كتخليوها هي تتبرد وتقردوها وديروها فوق من هذيك الحشوه. انا دابا غنبدا نقطع ونوريكم كيفاش غديروا مسيمنات صغيورين كيجيو زوينين. كيف ما بغيتو ديروهم، بغيتو ديروهم كبار ديروهم كبار، بغيتو ديروهم صغيورين ديروهم صغيورين، على حسب نتوما اللي بغيتو. عرفتي، سمعتو البنات، الخضرة في العشية كترخاص. عرفتي، مطيشه درهم، بصله خضاريه 60 ولا ب40، عرفتي، الليمون 5 دراهم، عرفتي زوين. سميتو الجلبانه، كلشي كيرخاص في العشيه. شوية كتكون الخضرة في الصباح كتكون شوية غاليه. دابا انا حيت جيت وسط السويقه كنسمع كلشي. دابا لا تقدروا تسمعوا كيغوتوا نيت. تصوروا ديك مطيشات الصغيرة زوينه، كتاكلي غير هكاك، عرفتي، وحلوه. خديت من نيت، مشيت خديت من تقديت، عرفتي داكشي زوين. واحد ضروري يدير اما كيكه، اما مليويات صغار معمرين، اما مليويات، اما حريشه، كاع حاجة الدار زوينه. دابا حباباتي غنوريكم كيفاش تعمروا هاد المسيمنات. ها نتوما غتسرحوهم، تسرحوا مزيان، هانتوما بحال غديروا واحد الوريقه، ورقة ديال بيتزا، ديال بسطيله، ولا ديال بحال الورقة تسرحوها باش ما تجيش معجنه من الداخل. غتعمروا بديك العمارة اللي قلت لكم فيها البطاطا مسلوقه. وفيها الكفتة وفيها البصله والعطريه والربيع. صافي، هادشي اللي كاين. بلاصة الكفتة تقدروا نتوما ديروا اي حاجه. ها نتوما تشوفوني كيفاش كندير. ها نتوما لويت هكا، حطيتها الفوق. دابا غنلوي هاد الفوقاني بحال غتلويو ملاوي. انا نبعد شوية باش نبان لكم مزيان. هانتوما شتي، صافي، وتجمعوا من الجناب، ها بحال مليويات، توركوا عليهم. ها كيجيو بحال مليويات، كيجيو زوينين. غندير لكم غاديروا هاد الوصفة، راه زوينة. هاد العمارة ديال المسيمنات راه كتجي زوينة وكتعجب الدراري الصغار، حيت فيها البطاطا كيبغيوها الدراري الصغار، والكفته، اي حاجة بغيتو. حتى دوك الطريفات ديال لادان حتى هما كيجيو زوينين. saucisse مقطع حتى هو كيجي زوين. انا اي حاجة عندي في الدار كنستعملها، انا ما نكذبش عليكم، ما كنبغيش الضياع، كنستغل داكشي اللي عندي في الدار. اي حاجة عندي في الدار هي اللي كندير، ماشي ضروري خاصني نمشي نشري شي حاجة من الزنقة ولا خاصني ندير شي حاجة. هذاك الشيء اللي عندي كنقضي به. ها انتم تلويو هكا، كتلويو هكا بحال غديروا ملاوي، تسرحوا هذه عريضة، هذه كتسرح عريضة، كتهزوا من هنا بحال غديروا مليويات عاديين. ها انتم كتجمعوا من الجناب، ها بحال مليويه كتجي زوينة. ها نوريكم واحدة اخرى. نديرو شوية الزيت ونسرحو. ماشي ضروري ملي كيوصل كسكروط ديال تفكري خاصني نشري هادي، خاصني نشري هادي، خاصني نشري هادي، ولا تشري شي حاجة من الزنقة. ما يمكنش. هذاك الشيء اللي عندك في الدار تقدري تقضي به، اي حاجة عندك في الدار تقضي بها. داك الشيء اللي عندك تخرجي منه بزاف ديال الحوايج. هانتوما دير شوية وتلويو هكا، كتخليو واحد شوية طرف هكا، كتلويو الجهة الاخرى. هانتوما وهذاك اللي كيشط الفوق كتلويوه، كتبقاو غاديين بحال هكا، بحال غديروا الملاوي. كتحلو، كتجيو حتى الجناب وكتجمعوا. ها صافي، وكتوركوا عليها من الفوق بشوية باش ما كتحلش. بقات لي هاد الوحيدة وانا معاكم. صافي، ما كتخليو لا يخمر لا والو، راه déjà هو راه طلقو. صافي، كتسرحي وديري المقله القاصحه ديك ديال الوجده. صافي، وتحطي فيها تسخن شوية، ترشي شوية الزيت وتبداي تقلبي فيهم. هانتوما تلويها الاولى، تلوي الثانية، تلوي هادي، كتسرحوا هادو باش كيجيو رقاقين، كيجوش غلاط، وتجمعوا من الجناب. صافي، وتحطوا صبقوا دوك الاولين. هانتوما كي كتجي الشكل النهائي ديالها بحال المليويات، كيجيو هما زوينين، كيجيو صغار ودغيا كيتكالوا. ها كيجيو زوينين، غنجربوهم وما غتندموش عليهم ان شاء الله. صافي، دابا غندير المقله القاصحه تسخن وانا معاكم. كيف كتشوفوا معانا ها هما درتهم في المقله كيطيبوا، راه ما نقولش لكم ما شهيتكم فيهم، ريحتهم على الزينات. غنجربوهم وتفكروني. ها انتم كيجيو زوينين، تكالو سخان هكا غيموتوا ليكم الدراري عليهم. بقاو هاد الجوجات نوريكم كيفاش، حيت درنا الزيت في الاول صافي ما كنبقاش ندير الزيت، حيت déjà هما راه فيهم الزيت. الاخرى حتى هي. دابا المقله كتهز ليا جوج، كاينين المقالي اللي كبر من هادي تهز لكم 4، طيبوا 4 في خطره. ايوا حنا سالينا الحمد لله والشكر لله. ها الماء كيطيب، نعمرو شي بريد داتاي وحنا معاكم. ايوا نتوما اش درتو في هاد الكسكرو في هاد البرد؟ درت هاد الجوج هكا، درتهم هادو خاويين، ملويات خاويين ما فيهم والو، كيعجبوني نفطر بهم الصباح. وجربوا هاد الطريقة راه زوينة ان شاء الله. ما تنسونيش من الجيمات ومن اللايكات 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 اللايكات، واللي مازال ما دارش الجرس يدير الجرس باش ديما يوصلوا الجديد ديالي ان شاء الله. وكنشكركم بزاف بزاف على التعليقات ديالكم الزوينة، والله الا هما اللي كتزيدوا تشجعوني بهذوك التعاليق ديالكم. ملي كنشوف دوك التعاليق ديالكم زوينين كنزيد نتشجع. شكرا، كنشكر كلشي المغرب وكاع الناس اللي برا تا هما كيهضروا معايا، كنشكركم بزاف بزاف. الحمد لله، يعني انا يلاه بديت معاكم وكنسمع من عندكم هضيره زوينة وكنسمع منكم شحال من حاجة زوينة، كنشكركم بزاف وحق الله. انا راه ما كنديرش شي حاجة باش كنقدمها لكم، كندير داكشي اللي عندي في الدار وداكشي اللي كنقضي مع ولادي، داكشي اللي كنديرو في الدار هو اللي كندير معاكم. ما نقدرش نشري شي حاجة فوق طاقتي باش نقدمها لكم، هذيك راه ما كنديرهاش. الحمد لله داكشي اللي عندي في الدار كنقضي به باش كنقدمو لكم، وكنوريكم شي حاجة بسيطة والحمد لله. باقا ان شاء الله غنوريكم كيكات وكيكه ديال المول العجيب وشي كيكات رخاصين كيطلعوا تا هما زوينين، وواحد البريوش تا هو زوين كيبغيوه الدراري بالشوكولاط تا هو ان شاء الله. باقا غنقدم لكم داكشي، راه عندي داكشي زوين وصفات زوينين، غازيدوا دعموني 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 شجعوني وان شاء الله ما غتندموش. ها نتوما راه طابو، ها نتوما على مزويناتهم وكتعضي كتلقى الداخل فيهم كفتها. هانتوما الشكل النهائي ديالهم راه زوينين ما شهيتكم فيهم. هانتوما الكفتة كتجي من الداخل، ملي كتحلي كتلقاي الكفتة والبطاطا كيجيو زوين بحال الساندويشات. بلاصة ما ديري الساندويشات كديري هادو. ودابا غنديرو معكم واحد البريريد ديال اتاي مشحر. ايوا لالياتي، من بعد ما سالينا دوك الملويات غنديرو معكم واحد بريد اتاي مشحر ان شاء الله. بسم الله. هادشي هو اللي كيتواتى مع دوك المليويات. هانتوما درت شوية اتاي. بسم الله. كنخليه شوية، انا كنخليه يطلق، ما كنحركوش في المرة الاولى حتى المرة الثانية عاد كنحيد منه داك الوسخ ديالو. المرة الثانية كنشلو مزيان. هذا كنشلو مزيان كيطلق واحد الوسخ. شو ما هادشي كحل. عرفتي اتاي كيجي زوين، جربوه وردوا عليا الخبر. ها نتوما هذا كرميه، وهذا اللي درت في الاول كنرجعو كندير عليه الماء. بالنسبة للدول الاخرين، الجزائر، تونس، ليبيا، الدول العربية، الدول الاوروبية، كيبغيو يعرفوا اتاي مغربي. وهذا الاتاي المغربي ديالنا 100%، جربوه وردوا عليا الخبر. وبالنسبة للنعناع من بعد ما تغسلوه هذا هو اللي واعر المصران وكيدير les gaz. هذا غتحيدو غير العروش، وهاد الوسطاني كتلوحوه. شحال من وحده كتقول لك انا كرشي كتنفخ ليا الا شربت اتاي، كذا النعناع كيضرني. هاد الوريقات هما اللي غديروا. ها الورق، هاد العود حيدوه، ما عندكم ما ديروا به. انا ديما كنحيدوه وكنخليش هاد العود هذا، كناخذ غير الوريقات بحال غديري اللويزه ولا غديري. هانتوما خذوا غير الوريقات وردوا عليا وتشوفوا اتاي كي غيجيكم. ها وقيلا اول وحده في اليوتيوب اللي غتقدم لكم طريقه تحضير اتاي مغربي 100%. هانتوما ها الورق. هانتوما ها الورق هذا ما عندكم ما ديروا به. هذا العود هذا حيدوه، خذوا الورق حيدوا العود. هذا العود هو اللي خايب. شحال من وحده كتقول لك النعناع كيضرني، وشحال من ديال الرجالة كيقول لك ما ديريش النعناع، النعناع كيضرني. راه تا انا كان كيضرني، ولكن ملي عرفت هاد الطريقة هذه راه وراتها ليا ماما الله يخليها لها صحيحتها، هي اللي قالتها ليا. قالت لي انت بنيتي عودي حيدي هاد العود وديري غير الورق بارك عليك. هو داكشي من نهار قالتها لي وليت كنديرها، وبغيت نشاركها معاكم. ها نتوما هذا رميوه ما عندكم ما ديروا به، خليو غير الوريقات. انا اي حاجة كنبغي نشاركها معاكم. ها نتوما هاد الوريقات نقص بعدا من البراد. بسم الله. نديرو غير الوريقات صافي. نجيبو شي معلقه باش ما يبقاش النعناع من الفوق يتحرك، ما تحركوش، غير دفعوه بالمعلقه. شعلوا عليه تشحر شوية، نقصوا البوطه، ديروا السكر على حسب الذوق. بسم الله. 2 3 الولاد كيبغيو الحلاوة. من بعد انا كندير في العشية شوية ديال هذه سميتها اللويزه، شوية اللويزه وشوية البابونج وشوية اليازير. ها كنغسلهم مزيان حتى كيغلي وكنلوحهم من الفوق، شوية اللويزه وشوية اليازير وشوية البابونج. هادو كيهدنوا الاعصاب والله، مع الدراري والمدرسة وجري عليا نجري لك، بنادم صافي كيعيا ما كيبقاش عندك الخاطر. هادو مزيانين، خليه تيغلي وتلوحهم من الفوق. بابونج مزيان، شوية اللويزه، عريشات، شوية اليازير صافي، ونطفيو عليه. ديما النعناع هبطوه باش ما يتحركش. وبالصحه والراحة. غنجربوا هاد الاتاي اللي وريتكم والطريقة ديال هاد المسمنات، وردوا عليا الخبار ان شاء الله. مرحبا بكم. هبري الاتاي مكشكش وهمسيمنات سخان، ومرحبا بكم. حنا المغاربة معروفين بحسن الضيافة. هانتوما لاله الكشكوشه، هانتوما الاتاي المغربي. ما كاينش شي دار مغربية ما يمكنش ما ديرش اتاي، ضروري. انا بعدا ما شربتوش كيضرني راسي والله، ضروري. الا درتو في الصباح، الا درت الصباح قهيوه وحليب وما درتوش النهار كامل، ضروري في العشية خاصني ندير. ايوا مرحبا بكم. وها هو الشكل النهائي ديال بريد الاتاي، وها المسيمنات حتى هما، ها المسيمنات ها هما. وكنتمنىكم تشجعوني وتدعموني، واخا نوصل غير الشرط الاول ان شاء الله، تحقيق 1000 مشترك. واللي باقي ما دخلش يدخل عندي القناة ان شاء الله، ضروري غندير فيها شي حوايج مفيدين، فيها وصفات، فيها طبخ، فيها بزاف ديال الحوايج. وكنشكركم بزاف، كنشكر خواتاتي وميماتي تما متبعيني، كنشكرهم بزاف، كنشكر كلشي كنشكركم بزاف على دوك التعليقات الزوينة ديالكم. والله حتى الله يرحم لكم الوالدين، كنشكركم كتفرحوني بدوك التعاليق ديالكم، وشكرا شكرا بزاف. بعد ما وريتكم الصباح كي كيدوز الخضرة رخيصة، غنوريكم العشية عاوتاني. الصباح كتكون شوية غالية، دابا غنوريكم العشية كي كتولي. راه كتولي البنات رخيصة بزاف. شوفوا مطيشه درهم، 160 الكاكي. سمعتوا مطيشه درهم حمراء على مزينات. الربيع مطيشه درهم، ها هو كيغوت ليه مطيشه درهم ديك الصغيرة. كلشي الحمد لله موجود، كازا كلشي موجود. كذب عليك الكذاب يقول لك ها البصله الخضاريه ها هي على مزيناتها 4 دراهم. زعما المسكين الحمد لله عايش باش ما عطا الله. بحال دابا ديك مطيشه على مزويناتها تكالغا هكاك بحال الفاكهة. الجلبانه ها هي في triporteur. نوريكم الجهة الاخرى. انا دابا راه كنشوف في جوج. هانتوما مطيشه الغليظة، العطار، الخضرة باقه، كلشي الحمد لله كلشي رخيص.